نتايا بوليزاريو عايش خير منك في البلاد، واش رايك؟ بوليزاريو عايش خير مني في البلاد؟ من نيتك تهضر كيما هاك؟ والله ما يخلص électricité، ما يخلص ماء، ما يخلص غاز، ويقدر يجيب طوموبيلات moins 10. هادو برك déjà ربع نقاط عطيتهم لك، او عايش خير منك. غير المعقول اني نكون مع شخص يعني يسب الشهداء نشجعه في كرة القدم، وشخص قتل الشهداء نشجعه. يعني انا امقت فرنسا والمغرب صراحة. بصح نسقسيك يا باش نكونوا واضحين، كاين جزائريين يسبوا المغرب ورموز المغرب ولا لا لا؟ هذوك يعني هذيك حاجة تخصهم هما هذوك. انت دوك هذيك انت دوك انت انسان مسلم على حسب باش راني نشوف، ياك ربي سبحانه قال لك لا تزر وازرة وزر اخرى، يعني ان الشعب المغربي ماشي كاع يسب شهداء، ماشي كاع يسب مجاهدين، ومنهم شهداء في الثورة الجزائريه. يعني ان هذا الشعب اليوم اذا فيه ناس ما يخافوش ربي ويسبوا ناس مرة الاخر، انت هذوك ماهوش يمثلوا كاع الشعب. يعني دوك لا لا. اذا الشعب شوف. الجزائري كاين فئة منا ماشي مربيه، ماهوش الشعب الجزائري كاع ماشي مربي. الشعب الجزائري مربي، كاين الاغلبية مربيين، كاين اكيد. فئة اكيد الشعب إيه، كاين الجزائري فئة كله كبيرة مربي. ماشي مربيين، كاين فئة كبيرة الباقية من الشعب مربيين. ولكن الباقي دوك هذيك الا كاين ناس راهم يسبوا شهداء ولا الجزائر ولا رموز البلاد، ما همش كاع هادي تحب ولا تكره. اكيد. فبالتالي اكيد. فبالتالي انا النقطة الاولى اللي ذكرتها لي ما يعني ما قنعتنيش صراحة، انك ما تقدرش تفصل بين السياسة وكرة القدم. لا لا، شوف، لانه شوف حتى رياضيا، حتى لو كان نرجع للجانب الرياضي يا رائد ونرجع لكاس افريقيا الاخيرة في المغرب، راك تشوف واش صرا للمنتخب الجزائري وللمشجعين الجزائري. بزاف تضييق اعلامي، تضييق جماهيري، تتدخل يعني الشرطة المغربية تعتقل، ومهم بعد بزاف من الامور. يا خو والله بالك انا صاحبي عباك شو وليت ندير؟ شو والله نقول خويا باش تامني، والله امني. والله نحكي معاك بصدق، اقسم لك بالله غير جاب لي ربي انا مهبول، parce que انا Coupe d'Afrique اللي شتها جازت من احسن Coupe d'Afrique ات في العالم يا خو اللي لا لا، في داروها. التنظيم، اسمح لي رائد، بالك في انا وليت التنظيم مهبول يا يا خو. رائد يا بالك رائد. انا هبلت ولا يا رائد يا رائد. والله شوف راني وليت نشك على في عباك بالي ولا عندك حق. عباك شوف، راني نتلاقى بجزائريين يوميا، راني وليت نشك في روحي، نقول بالك انا مهبول، شغل ولي والله راني نتوسوس من روحي. لا لا. امني. ماكش مهبول. وني نحكي لكن معاك اسمع. بيتي شغل لافايس اللي نشوف فيهم انا ما يبالوا لي يا الشعب هبل يا انا اللي هبل، ما يا كاش. رائد، شوف خويا رائد، شوف جودة الملاعب في المغرب في هذه البطولة الأخيرة هي الأفضل في تاريخ كأس أمم إفريقيا، بغينا ولا كرهنا، يعني من ناحية جودة الملاعب. ثانيا من ناحية التنظيم يعني فوق المتوسط، مليحة بزاف. لكن نقول لك الجزائر كانت استثناء، الجزائر كانت استثناء في هذه البطولة وعندها الأهمية أكثر من البطولة بحد ذاتها بالنسبة للمغاربة ولا للمخزن. هذه بغينا ولا كرهنا، أنا ما اخو ندخل لك انا ميول. خاوتي انا ما لا شوف ما لا انا ولي خاطبكم ديروني مهبول، parce que انا نكذبش على خاوتي، انا راني نشوف، انا ما نكذبش، انا الجزائر اللي تربيت فيها ماشي هادي، الجزائريين اللي تربيت معاهم ماشي هادو هما. تربيت في جزائر يا خويا احنا شعب متفتح عنده في راسو. جزائريين اللي كبرت معاهم ما عندهمش كراهية envers le Maroc. كبرت مع الجزائر، كبرت مع الجزائريين، والله يا خو غير يحبوا الحياة، يحبوا المعيشة، ياكسيبتيو كاع الناس، ouverts d'esprit، يخمو bien. راك شايف، ما انا ما كبرتش في القاطع. يا انا رائد كبرت والله شوف انا خويا باك رائد. العائلة ديالي والام يا رائد. ديالي الله دقيقة بك يحفظها الام ان شاء الله. ديالي الله والعائلة يحفظها. ديالي toujours خلاوني انسان libre dans mes pensées، شغل انسان يوريونتيوني، ولكن ما كانوش يفرضوا عليا واحد الواقع انك لازم تكون كيما المجتمع ولا انك لازم تكون يعني هذاك الانبطاح للعادات والتقاليد. يعني كنت انسان libre في راسي، يوريونتيوك باش ما تخرجش à gauche à droite، ولكن toujours يخليو لك هذيك l'espace وين تخمم، تكون انت عندك caractère spécial ديالك. ما لازمش نكون انا يعني كبش في القاطع، يعني ان مادام كاين اغلبية ساحقة تقول بع، فبالتالي انا لازم نقول بع، فاهم؟ لا لا، مش ولكن هكا رائد، يا رائد، يا رائد، اسمح لي يا رائد. شوف، انا راك تعرف، شوف، انا من اقصى الجنوب الجزائري، من ولاية تمنراست. شوف، كنا بعيد، انا عن نفسي بعيد تمام البعد عن مواقع التواصل الاجتماعي، وكي دخلت نلقى خاصة من الجانب المغربي. انا شوف، انا لو كان نقول لك، اقسم لك بالله، والله على ما اقول شهيد، والله العظيم لو كان حتى من افراد عائلتي يسبوا الشهداء نلعن لهم الاصل نتاعهم، نكرههم، نقطع معهم العلاقات، حتى عائلتي. مادام يا راجل، مادام الشهداء قلت ربي مكرمهم، اعلى منزله. انا يا اخو، انا لصقوها لي، قالوا لي تسبيت شهداء خطره، هاي وليت نقول لهم سامحونا غلطنا، ما malgré ما درتهاش شايف، ولكن لصقوها لي. يا اخو، سقسيك. ايه، تفضل. وش رايك في هذاك تاع تمنراست اللي طلع غير كيما تيزي وزو، صارت هذيك la polémique، يعني خارج كرة القدم يا اخو، وش رايك فيها انت؟ هذاك شوف، هذاك ولد صغير وخرج ودار تعبير، يعني لا المكان مناسب ولا الوقت مناسب ولا هو الشخص المناسب باش يعطي هذاك النوع من النصائح، فهمتني؟ هذيك اصلا ما هيش نصيحة، يعني هذيك بديك الطريقة والتعميم يعني ما هيش نصيحة. هذاك ولد صغير وخرجت العائلة نتاعو، انا بكري خرجت هذاك السيد القبيلة مسكين. كاملة قدمت، لكن اسمح لي حبيبي، جيدة. شوف، خرجت قبيلة خرجت باعتذار رسمي باش تعرف انهم الناس ناس كاينه، الناس تحب الجزائر، الناس ما تبغي هو اعتذر. هذوما الناس. تبعني شوية يا اخو، انا pour moi ماشي la faute ديالو، نقول لك علاش، دوك نفهمك وراه انا شو وجهه النظر ديالي. يرحم والديك، خلينا في المروك رايد، خلينا في المروك. لا، هذه بكون نسكت، لا، هذه بكون نسكت. هيا خلاص. شوف، انا بانت لي بان السيد هذاك شغل c'est malheureux، شغل حاجة تعيسه انك تشوف جزائري في الجزائر بدل ولاية برك حس روحه وكانه بدل بلاد. شغل le fait que déplaça من تمنراست لتيزي وزو، كاين اختلاف كبير في العقليات، اختلاف كبير في طريقه الهندام، اختلاف كبير في التربيه، اختلاف كبير في المبادئ. يعني je pense tellement هو شغل هو يعني بالك نقولوا التخمام ديالو logique، يعني même هو هضر بمبدا ديني، يعني هضر spontané هضر، ولكن شغل tellement مساكن هادوك المناطق يعني الصحراوية اللي بالك انت واحد منهم، و je pense pas تقدر تقول لي le contraire، يعني يعانيو التهميش، يعانيو يعني النسيان، البطاله، يعانيو بزاف صوالح مقودين، راك فاهم؟ يعني ما كاش لا عدل في توزيع الثروات. كيف انت الناس صحراء، صحراء جزائرية غنية بالثروات، وتلقى واحد مسكين مهمش، راك فاهم؟ شغل من غير المنطق يا نشوف واحد انا البترول يجوز تحت رجلي وانا يا بطال وانا مانيش خدام. تشوف انت يعني الدول الكبرى هذه وين يكون زعما مناطق صناعية pareil اللي يخرج منهم المحروقات ومنها، واش تلقى؟ تلقى هذيك المناطق هي مناطق مزدهره، يعني فيها des infrastructures، سبيطارات، طرقان. علاه؟ لان فيها الخدمه، فيها الناس يجوا، الناس يروحوا. ولكن احنا للاسف الصحراء الجزائرية قعدت مهمشه. شوف انت برك، يعني سنوات سبعينات عندما نقارن زعما مع الامارات ولا هذوك الدول الاخرى، كانوا هما في الخيم كي كان الدينار الجزائري اقوى من ال franc français، يعني كانت عندنا بنيه تحتيه تسمح لنا اننا اليوم نتصدروا المشهد الدولي في الصناعات وكذا. ولكن حنا للاسف تشوف اليوم دول الامارات وين لحقت والجزائر وين لحقت. كي نقول له هكذا يقول لي انت لا يمكنك مقارنة يعني مساحة صغيرة ولا رقعه جغرافية مع الجزائر اللي هي كبيره. oui، je suis d'accord، ولكن وري لي منطقة واحدة في الجزائر يعني تقدر تصنفها كمنطقه صناعية مزدهره ولا فيها les infrastructures كيما اللي كاين في قطر par exemple، رغم ان هذيك المناطق هي مناطق بتروليه غازيه، يجوا فيها القور، ولكن ما كاش. انت يا رائد، نسقسيك خويا، نسقسيك بعد نجاوبك بكل شفافيه. انت درك وين تسكن؟ وين مقيم؟ راني في Livry-Gargan في باري، في 9-3 في سان دوني. ايوا، شوف باري، شوف، لا الاحياء، لا، روح من حي لحي. انا ما نقول لك روح من مدينة لمدينة في فرنسا. رايح تشوف تغير، رايح تشوف يعني نقائص، النقائص كاينين في كل دول لا العالم. صاحبي، non. حتى اسمع لي. امريكا، حتى على بالك دبي فيها واحدين فيها دقيقة. اسمح لي بصح فيها كاين واحد نقائص. احياء قصديريه مخك يحبس. دقيقة، بصح كاين نقائص ماشي نيائك، parce que انت كاين لا لا. بين دقيقة، بين كي رايد، انا ما تبدل نبغي هنا. الطياحه، رايد، انا ما نبغي سامحني. الطياحه أخوي. سامحني، سامح، ماشي هذيك شغل، يعني باش نعطيك واسمه برك، هنا كاين من حي لحي نقائص، راني معاك، ولكن انت من ولاية لولاية كاين اصبر باش نلقاها لك، نكائح، باش راني قلتها لك بالعربية الفصحى، فهمت؟ يعني بين انت الجزائر العاصمة وتامنراست وكانك voyagيت عبر الزمن حبيبي، تدخل في 2025. لا لا، ما شاء الله، والله غير ما شاء الله، والله ما خصنا مع والو. البليس يا والله غير مع نعمه. البليس. والله ما شاء الله، والله ما شاء الله، والله غير خير ربي تاني. ما كانش والله غير بطاله. خيرات ما كان ربي. والو. ما عندنا اه. ما كانش بطاله، ما كانش الشعب اللي يجوع. لا. اللي لا. يعاني. البطالة كاين، كاين البطاله كاينه. ما كاين بصح كانش ماشي شباب مهمش، افات اجتماعية كبيره. كاين الافات الاجتماعيه، لكن فقر. الشباب لحقوا رواحهم. كاين نقص في شباب لحقوا النظام. رواحهم. نقص في المستشفيات، نقص في الطرقات. لا لا. نقص في الحمد لله، الحمد العمرانيه. لله، لا لا، الحمد لله. طرقات كاين شويه، طرقات مهترئه، كاين نقائص. نمشوا شوف نرجعوا ولا نقدموا، نقائص كاينين في كل انحاء العالم. صح، انا علاش فهمتني؟ انت تما انت حاب ت comparer روحك بدبي، قلت لي مقبل دبي فيها برارك. لا لا. فيها. دبي يا حبيبي، دبي راهي حي بالنسبة لنا حنايا، حي من احياء انا الجزائر. وري لي، انا اللي حاب حي في الجزائر، اعطيني مثال على حي في الجزائر يشابه دبي. كاين عدة، كاين الحمد لله. الجزائر العاصمة ما فيها أماكن ما تأمنش عقلك، كاين وهران، كاين بزاف الجزائر مناطق. العاصمة يا اخو، انا وليد وليدها. الجزائر خلاص. العاصمة. شحال عندك عنها الجزائر؟ انا وين؟ اعطي لي بلاصة تشبه دبي في الجزائر العاصمه. لا لا، بزاف أماكن في الجزائر العاصمة خير من دبي. يشبهوا اه. خير من دبي كاع. والله زدت حبيبي، زدت 23 اوت 1994 بن عكنون، الجزائر العاصمه. ريحت في الجزائر العاصمة 27 سنه، في حياتي ما شفتش حي كيما دبي، سامحني. واش راح نقول لك يا رايد؟ ما كاش يا خو، تضرب روحك في روحك، ما كاش حي كيما دبي في الجزائر العاصمة ولا في وهران ولا في قسنطينه ولا، محال من سابع المستحيل. نعرف مليح كيما دبي بهذيك les infrastructures والتهيئه العمرانية والسبيطارات. انت نسقسيك، هل الصحراء هذيك فيها امكانيات يسمحوا لها انها تكون من الولايات المزدهره، نعم ام لا؟ فيها. وعلاش من تعاني النسيان في الصحراء؟ لا لا، ما نعانوش النسيان. انت كيفاش تبا درك باغي تفرض عليا ان نعانو النسيان؟ بغيتني نمشي معاك في الخط نتاعك بالسيف؟ تما صافي، تما انت تشوف بلي الصحراء داية حقها. لا، شوف، الصحراء الحمد لله، يعني مش est-ce que ماشي يعني الحمد لله، الحمد لله في كلتا الحالتين، مليحة ولا لا. مقوده، الحمد لله. حنا نهضروا على كيف يجب ان تكون الامور. هل الصحراء الجزائرية ولا المنطقة تامراست، ولاية تامراست، دات حقها من الجزائر؟ لا، دات حقها من الجزائر. اه يا خلاص. دات حقها من الجزائر، الحمد لله. كل الولايات الدين حقهم، راهي قارة هذه يا رائد، لا justement. تنسى راهي قارة. justement. خلاص، نقولها لك، راك يا تجاوب خويا روحك شوف. بروحك. حبيبي، انا كي شوف حبيبي، نقول لو كان يعني كان خليت واحد المجال هكا شوية نقدروا زعما نفهمك، ولكن انك تقول لي بلي كاين كل الولايات دات حقها في الجزائر، مانيش معك. شوف، كاين الحاجة اللي تهلك البلاد، كاين زوج عفايس، هي الجهويه، عندنا جهويه كبيرة تعاني منها الجزائر، وحاجه النقطة ثانية هو اللا عدل في توزيع الثروات، لأن الولايات صحراوية، 70% من ثروات الجزائر تخرج من الصحراء. ولايات صحراوية كي تقارنها بالولايات زعما الفوق. لكن ولايات جزائرية، هذو ولايات جزائرية، هذا ما هو ولايات صح. justement ما خلاص. ولايات. بعيد الجزائر، يعني كل جزائري صح، أنت كل كجزائري جزائري عندك الحق اسمح لي. كل جزائري له الحق في الثروات الجزائرية، الحمد لله. عندنا شوف التعليم مجاني. الطب مجاني، النقل في الجامعي مجاني، عدة أمور مجانية يا رائد، لا توجد في دبي ولا غيرها. دقيقة، شوف، هذه تاع الدراسة مجانية، في فرنسا كاين دراسة مجانية، النقل مجاني، هنا كاين النقل بأسعار رمزية، les étudiants هنا يديبلاسيو بأسعار رمزية. الطب هنا يزيدوا يخلصوك، هنا تقرا يزيدوا يخلصوك. وين في هذه؟ الصحراء، في الجزائر، في الصحراء، على بالك باللي مضاعفة. وين؟ مضاعفة. عباك باللي انت هذيك اللي يخلصوك بها شايطوك 400,000. يعطوك 400 يا. صح، 400,000. شحال عباك شو يقول لكم او يديو يقول لكم باللي نقول لك 400,000 شحال بالاورو؟ 20 اورو هكا. انا عباك بلي فرنسا بالك ما يخلصوكش، بصح يعطوك امكانية انك تمارس عمل، انك تخدم. يعني هنا تخدم، تقدر تدي une paye ولا تدي سميك وراك ساكن في الاقامة وتقرا. في البلاد تدي 400,000، 400,000 ما دير بها والو. انت ك étudiant رايح من ولاية لولايه، انت déplacé، انت من راس الجزائر، تقدر تعيش ب 400,000 في الشهر؟ ما تقدرش، ما تكون في الاقامة وتاكل باطل وتشرب باطل، فهمت حبيبي؟ فبالتالي انا de préférence توفر لي les infrastructures ويقول لي هاك يا مواطن روح تخدم، وما تعطيليش انا 400,000 تقول لي لا. كي تقول لي تمراست ولاية جزائريه، c'est vrai، الولاية الجزائرية وتسالت الجزائر وعادي، مش مشكل، ولكن كيفاش انت انا الثروة تجوز من تحت رجلي، وهذاك اللي في العاصمة خدام وعنده transport وعنده وسائل تواصل، قلت لك وسائل تواصل، عنده les moyens de transport ملاح وعنده طرقات ملاح ومدارس ملاح وسبيطارات ملاح. انت دوك تجيب سبيطارات تمنراست كيما سبيطارات هم، كاين الناس يديبلاسي من تمنراست دير l'IRM في Alger، قول لي ما كاش منها. لا لا، كاين منها، كاين منها، كاين. بعض من l'IRM، كاين بعض من l'IRM، كاين اصلا في الخواص، في تمراست ما كاينش خواص. شحال كاين تمنراست ل Alger؟ شحال كاين كيلومتر؟ كاين 2400 تقريبا. ما نديبلاسي انا قيس قارة باه ندير l'IRM، تجيك normal وتقول لي دينا حقنا من الجزائر؟ لا لا، كاين يا رائد، يا رائد، انا في بداية حديثي معك قلت لك نقائص. دروك شوف. ماشي نقائص. في الجزائر متفوقين. نقائص ابوك شنو نقائص؟ نقائص هي تكون كاينه حفره في طريق، نقائص هي كاينه حفره في طريق، انتوما ما عندكمش طريق. لا لا. كاين فرق بين حفره في طريق وما كاينش طريق. كاين. طريق. مثال هذا، مثال هذا، مثال يعني باش بنرمزوا المقبل. كي طيحت قلت لي ما تطيحش، هاني نسي قلت لك كاين نقائص هي حفره في طريق. واللي كنت تعانيو منها هي كاين ما كاش طريق، فهمتني؟ انت من قبل قلت لي طرقات مهترئه، دوكا وليت تقول لي كاين طريق. لا، ايه، كاين بعض الطرقات المهترئه. انت راك دروك بايت تحور كلامي. لو كان جبد لك ولاية تمنراست دوكا وكان ندخلوا انا وياك اليوتيوب دوكا، والله العظيم غير هكا واش راك تقول ما كاش منه. لا لا. نوريك المشاكل، لو كان نوريك المشاكل اللي تعاني منهم ولاية تمنراست بهذاك واسمه هذاك اللي كان في البرلمان، هذاك اللي مات الله يرحمه، واسمه؟ بابا علي. طا هذاك لو كان نجبدهولك وش يهدر على الصحراء، اقسم لك بالله غير تبان عندك خطاب تاع ماشي تاع باش ما نطيحش من خويا، ولكن بين هذاك السيد وش يهدر وانت واش راك تهدر فرق كبير، ماشي؟ لا. فرق لا لا. فرق. لا لا، اسمح لي يا رائد، يا رائد، هذاك وين كان يهدر؟ على بالك باللي كاين مستشفيات دخلوا الخدمه، لا يعني من عامين تقريبا. ايه، بصح مستشفيات 2026، تعبك باللي راك انت في تمنراست، نقولها لك راكم عايشين في 1980، ماشي نطيح بك. بالعكس، على بالي ما تطيح بيا، على بالي ما تطيح بيا. اللي عايشين الناس اللي عايشين، ممكن احنا عايشين خير من وحدين، والله ممكن عايشين خير من وحدين. اي، نحكي لك على التهيئه العمرانيه، ماناش نهضروا على الاخرين يا ودي، خلينا من المروك. لا لا لا، مش على المروك، انا كاع ما نسمعش بهم المروك، انا كاع والله ما نذكرهم على لساني كاع. اي والله ما نهضروش عليهم، خلينا من انت يا بوليزاريو عايش خير منك في البلاد، واش رايك؟ بوليزاريو عايش خير مني في البلاد؟ من نيتك تهضر كيما هاك؟ والله ما يخلص électricité، ما يخلص ماء، ما يخلص غاز، ويقدر يجيب طوموبيلات moins 10. هادو برك déjà ربع نقاط عطيتهم لك او عايش خير مني. هذه ما عندي، هذه المعلومة ما عنديش، هذه المعلومة ما عنديش رائد. وشنو هي المعلومة اللي ما عندك؟ هذه اللي قلتها دروك باللي بوليزاريو في الجزائر عايش خير مني انا. ما يكون ما وكاش يخلص منها. الماء، ما يخلصش الماء وما يخلصش électricité وما يخلصش الغاز، ويقدر يدخل طوموبيلات فوق ال10 سنين، 10 سنين non. هادو ما ربع صوالح يولي اللاجئ في الجزائر عايش خير من المواطن. انت تخلص الماء، تخلص électricité، تخلص الغاز، وما تقدرش تدخل طوموبيل moins 3. بوليزاريو عايش خير منك. ربعة. معليش حبيبي، نحبك في الله تا خويا وليد بلادي، وقصرة برك و plaisir، هذا ما كان. لا لا ما تزعفش لا لا لا. مني. وانا ما وإذا نزعف، بالعكس والله ما نزعف، انا إذا ما نزعف. إذا انا ما أخطأت نسب في حقك ما ولا نسب. سامح. شوف يا رائد، يا رائد، انا ما نسب ما والله غير نشتم. حبيتك، شوف والله وحبيت خويا خاطش مربي ما شاء الله عليك. هذا هو. انا وناس انا هكا الصحراء. نمثل، انا دائما نمثل الجزائر كيما هاك، داير اعلام الجزائر، داير نمثل شايف روحي، خويا، نمثل شايف. اصلي. هاي ليك الجزائر، شتا هذا جزائري. شوف الجزائري كيفاش. هاي ليك خاوتي، كي نقول لكم انا كبرت في الجزائر زعامة، هذا زعيم رغم انه تخالف معاي ورغم اننا ما نتفاهموش ورغم، لكنه ما سبني، ما يطيح لي، ما manqua لي respect. كي طيحت قال لي خويا ما طيح. شوف خويا، هذا هو الجزائر اللي كبرت فيها، مع جزائريين كيما هذا اللي تربيت، مع جزائريين كيما هذا اللي كبرت. كي كنت نقول لكم بلي الجزائريين زعامة، هذا زعيم. كي كنت نقول لك الجزائر جزائريين عظماء، ها هو جزائر مربي بالقدر، ما يسبش، ما يقللش من الاحترام ديالك، ما يشخصنش معاك الامور، رغم اننا ما تفاهمنا في حتى حاجة انا وياك. ولك مني كافة احترام، وإلا غلط مع خويا اسمح لي. لا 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 لا، بارك الله فيك، لا لا. نموت عليك خويا، ربي يحفظك. صح. ودينا ربي وليد بلادي. ها هو الجزائر، شتو الجزائر؟ قلت لكم الجزائر زعامة. والله يا خوتي غير هادو هما الناس اللي تربيت معاهم في الجزائر. مش هادو هما هاد الناس اللي عندهم هكا شغل تربية قصايري. ما يتفاهمش معاه سيد، كاين نقطة ما تفاهمش معاه، ولكن respectueux شغل. هذا هو الجزائر اللي راني حايبها انا في تيك توك، شغل يبين لك باللي même يكرهك صح يمد image شابة على البلاد، يهضر معاك بال respect، يتناقش معاك، ما يشخصنش معاك، شغل تلقاه شغل عنده واحد la souplesse في النقاش، راك شايف؟ شغل يمثل واحد البلاد، واحد التربية. هذا جزائري. برافو ليك وتحياتنا ليك العزيز. زكي ميلانو قال لي كنت ناقش مع خويا، اروح نطلع ورا. اصبر شوية اخي، نطلع خويا. هايك شاي وليد بلادنا يا خو زكي. شفت الجزائري les hommes كيفاش جاي زكي ميلان، شتي ولاد بلاد، قلت لكم الجزائر زعامة يا خو. oui خويا تفضل. السلام عليكم. خويا. واش خويا، ça va؟ ça va حبيبي، وانت؟ والله bien، الحمد لله، اش الله عنيك. كيف حالك؟ والله bien صاحبي العزيز، الله عنيك. واش تحكي لنا ولا واش نتناقشوا حبيبي؟ حبيبي قلتي نتناقشوا على واش؟ والله كنت نسمع فيك تناقش مع خونا نور الدين هذا قبيلة الجزائر، قلت لك ما شاء الجزائر الله صح، ما شاء الله نور الدين مربي. شفت الجزائريين كيف جايين؟ متربي خويا، متربي متربي خويا، ما متزني متربي خويا، لا. لا لا، انا نولي من ذاك يحشيوها لي كي ندخل معاهم في التطياح. انت اسمع، انت عايش في غربه ولا وين عايش؟ راني عايش في غربه. وين بلاصة؟ فرنسا؟ اه. شوف اخويا العزيز، راك تحكي تما في بلاد الناس، انا كيف في بلادي دوك هنايا، وربي يوفقك ان شاء الله في بلاد الناس، parce que انا عشت فيها بالك قبلك. ربي يقدرك حبيبي. ان شاء الله عشت فيها تما pendant 10 ans، كنت في فرنسا، في نيس، la Côte d'Azur، عشت في باريس، partout، في la Suisse، لوكسمبورغ، بلجيكا، دوك راني في بلادي. ما شاء الله ما شاء الله. شوف خويا العزيز، شوف عندنا بعض النقائص بزاف في الجزائر، عندنا حوايج بزاف كي كنت تحكي فيهم قبيلة بان مع السيد نور الدين، بان عندنا حوايج اللي حكيتهم beaucoup ماكش غلط فيهم، بصح عندنا حوايج بزاف خير من فرنسا. خير من l'Europe. راك تسمع فيا خويا؟ انا نسمع فيك. فهمت خويا عزيز؟ وشنو هما اللي خير من l'Europe يا؟ عندنا حوايج بزاف صاحبي، عندنا حوايج بزاف. عطيني زوج عفايس، ما تكثرليش، عطيني غير زوج عفايس. الحاجة اللي نحكيك عليها الاجابة الاولى بال هي راني في بلادي، ما كانش واحد ندير عليا شيكور في بلادي. يا خو علاش هناك شي واحد يدير عليك شيكور في اوروبا؟ ديرو bien sûr ديرو خويا. انا راني حراق، شوف انا راني حراق. ما انا كنت situation irrégulière صاحبي، كنت situation irrégulière وشي انا كنت موصل روحي خويا العزيز، ما نكذبش على خويا. انا ايه كنت حاكم انت وصلت صراحة، انت وصلت انا كنت حاكم طريق معوجة. صح انا راني في اوروبا عاقل، ما كاش اللي يهضر معايا والله، ما كان اللي تما يعني شوف عندهم ال racisme صاحبي، عندهم ال racisme صاحبي، عندهم ال racisme، عندهم ال racisme صاحبي. انا شوف انا خرجت من الجزائر خرجت خويا. انا شوف خويا العزيز، انا نلبس مليح، نعرف نهضر، jamais واحد خزر فيا من الفوق للتحت، jamais واحد قلل مني. انت وين تحط روحك تلقى روحك. اذا كنت انت انسان voyou وتحط روحك في des situations، مانيش عليك انت باغي تقولها عليك. اذا كنت bien sûr parce que انا نعرف روحي باش voyou، لا غالب اسمع تحتمت علينا الظروف. مانيش عليك، ça dépend انت وين تحط روحك تلقى روحك. ولكن انت انا حبيتك نقعدوا في واحد النقطة، كي عندنا بزاف عفايس في الجزائر خير من اوروبا. عطي لي زوج عفايس يا. عطيتك انا. خلينا هادو ما قنعوناش، زيد لي زوج. انا قلت لك انا دوكا pour le moment، وانا كنت بينك تقول للسيد قلت له دبي. عطي لي يا العزيز، شوف question، سؤال دقيقة زكي خويا، سؤال جواب. اعطي لي زوج عفايس في الجزائر خير من اوروبا، زوج بقى. والله يا خويا واش نقول صاحبي، la liberté يا خويا، الحرية يا خويا، la liberté يا خويا. انا مانيش عايش كيف ورا خويا، انا في بلادي نخرج كيما نحب، الوقت اللي يساعدني فيه نخرج فيه، كاين الامن والامان الحمد لله الحمد لله. انا مانيش كنقول لك بلادنا راهي جنة امورات وكذا، mais الحمد لله خير من بلادنا، خير من l'Europe. عجبتني خير من اوروبا خويا، les impôts ما كاينش، نخدموا ما شاء الله الحمد لله. la liberté دقيقة حبيبي، la liberté في صحيح خو، la liberté في الجزائر خير من اوروبا. bien sûr انا كنحكيك على situation irrégulière، ما كاينش كيك situation régulière. والله ما على بالي صاحبي. انا يا خواني نمشي مع دوك، نحب نخرج، نحب نروح نسهر، دوكا نروح نسهر، دوك نحب نشري قرعه ويسكي ريح برا الريح، نحب دوك نحي تريك ونقعد برا ماكش لي يهضر معايا. وشنو تاني la liberté، نعيط لطاكسي دوك يجي يديني. ما ثاني في الجزائر ثاني حاب دير الحوايج هذو كاملين كاينين في الجزائر، ثاني حاب ديرهم في الجزائر. دوك نجي نريح تحت دارك ندير live تبدا تقول اوي ما تجينيش تحت الدار، على حتم عليا على انت في تحت الدار كنت في دارك يا خو. la liberté يا خو، عباك باللي هادي ما كاش جزائري دوك يطلع في دارك اخويا، على خارج برا ومدير live برا. بصح انا انت قلت لي la liberté، انا راني حاب نخرج برا وندير live دوكا ثاني. يا خو ما كاش منها la liberté في الجزائر اكثر من اوروبا يا. والله ما نقول لك اكثر من اوروبا، انا نعطيك في حوايج ملاح هنا بلاد مليح، ما كنتش نقول لك باش مليحة بلاد في اوروبا. شوف هنا نلبس ولا ما نلبسش، ما كاش اللي يخزر فيك، ما تحسش روحك complexé، ما كاش اللي تلقاه يبرونشي معاك. فانت دوك في الجزائر يا خو تلبس ولا ما تلبسش يقعدوا يخزروا فيك يا شايف صاحبي. خليني هذيك من الشعب، هذاك الشعب هذاك ما كاينش الشعب. انا كنحكيك انا مانيش كنحكيك انا من ناحية الشعب، انا نحكيو على البلاد خويا، ما تحكيش على اللبسه. انا اللبسه شنو la liberté كاينه في البلاد؟ شنو la liberté تمشي مع يماك ما تقدرش تمشي برا à l'aise يا خو. وين راك تمشي مع مرتك برا تشدها من يدها يا خو، يديروا لك تقدر تمشي مع برتك شايدها من يدها برا؟ ما تقدرش. ها تقدر تمشي مع امك هكا à l'aise برا، تروح معها ال marché بلا ما تسمع تطيح. صح. وراي كاين حوايج كاين ليها يا la liberté. كاين حوايج ماهيش انا نحكي. دوك نخرج مع مرتي، نعنق مرتي، ماكش اللي يهضر معايا. انا دوك نخرج مع ما نقعد ندور الليل هكا 5 تاع الصباح، نهبط انا ومرتي ندورو في باري هنا. والله يا رائد، انت تشوف فيها هكا، انا نشوف فيها هكا، ما بصح لا لا، بصح معليش، بالك في عفايس عندك الحق. دوك بالك تقول لي عفسه، نقول لك عندك الحق. بصح هذه تاع la liberté في اوروبا اكثر من الجزائر، هذه صاحبي راك صح شوكيتني. يعني المخ ديالي دار هكذا، شغل مخي الداخل ما نوريك مخي كاش دار. انت كي قلتي la liberté مخي دار ولا راح ولا صرا لي ارتجاج كيما تاع وسيم، ارتجاج في المخ درتهولي. زيد اعطي لي نقطة ثانية. قصر مع صاحبي ما نزعلش منك. والله انا قصر مع صاحبي انا ثاني، والله قصر مع صاحبي. انا هكا دوما تزيرين. انا لو حطيت مغربي، حبيت تشتغل كي تزيري طلعت معاك. انا حطيت مغربي نهار يا الاول. صاحبي انا مغاربة ثاني حبابنا وصحابنا خويا، الله يعمر الله. انا مساند المنتخب المغربي. من حقك، انا ثاني نساند المنتخب المغربي وحبابنا وصحابنا وخوتنا، وكيتهم رجال اخويا، عاشوا معايا الحمد لله اخويا العزيز. اخويا صافي. ما عندناش عداوة بيناتنا والحمد لله، وتحية الجزائر، فهمت حبيبي؟ انا تحية الجزائر، ديما الجزائر اخويا. وراك عايش في غربه وكلا بالك كون تقيس الجزائر حاجة صغيرة قد نكا، انت الاول اللي طير. لا تقول لي عفسه يا اخو، نسقسي وشنو هي النقطة الثانية اللي في اوروبا في الجزائر خير من اوروبا؟ والله يا اخي، والله واش غنقول لك، خليني ما نحكيهاش على اوروبا، اوروبا مليحة اخويا العزيز. ما كانت صاحبي والله ما كاين. المهم صاحبي اوروبا مليحة. صاحبي هذاك اللي هذا سراق ما يهمش طردوه، ما يهمني طردوني. معليش، خلينا نقولوا المقابلة تاع كره القدم، نعاودوا قبل كره القدم، واش رايك في هذوك اللي حرقوا الاعلام تاع المروك؟ انا pour moi ما عجبنيش الحال. صح، واش رايك فيهم؟ est-ce que هادوك يمدوا image شابه على الحراقه ولا image؟ انا pour moi ما يعجبنيش الحال، parce que انا عندي مغاربة احبابي. لا لا، l'image اللي يمدوها على الحراقه image شابه ولا ماشي شابه؟ هما ثاني غلطوا عندهم، هما ثاني عباد غلطوا ثاني في المغرب، داروا حوايج بزاف في الجزائر مش مليحة. انا نحكوا على الماتش تاع كره قدم، ماناش نحكوا على هادوك، خلينا منهم. انا نحكوا على هادي. دوك نسقسيك، دوك انت كي تجي تشوف حنا خرجنا من كاس العالم ياك؟ وهما تكاليفاو، علاه حتى نروحو حنا نخسروا لهم الفرحة ديالهم؟ ما فهمتش ياك هذاك الماتش ياك هما ربحوا منا وهذيك la scène صرات، يعني وشنو حنا غيورين حاقدين؟ علاه ما قدرناش نخلو؟ ما تقدرش تجمع الجزائر كاملة، كاينين جزائرية بزاف فرحوا معاهم. ماشي كامل، ماناش مهابل، مانيش كاين مهبول. جزائرية بزاف فرحوا معاهم، كاين جزائرية بزاف فرحوا معاهم. bien sûr، بصح كي تشوف الناس الخطاب. هذاك يمثل نفسه، هذاك رائد يمثل نفسه خويا، كاينين زوج عباد. ماشي يمثل نفسه يا خو، ما يمثلش نفسه. هاي واش انا حاب نفهمك، تا كي دوك يتخرج هكا المشهد الطاغي على الساحة هو الكراهيه، مشهد الكراهيه. سامحني رائد كي خابك، سامحني، جزائري وافتخر، نعت لك الدار تاعي اللي عايش فيها. هذاك تحلم هذا الطوالة تاعي. بالشاري، هذاك اللي يهضر معاك بالشاري من البشار. والله ونعتك داري، قسما بالله تحلم تعيش فيها، تحلم. ما بالشاري هذا تاعنا. المهم حبيبي، واش الماتش هذا واش هي صرا زعما؟ شكون المغرب وفرنسا؟ اه. j'espère تربح المغرب. واش راك تشوف فيه خلاص؟ شحال؟ زوج، ثلاثة، أربعة؟ والله ماتش صعيب، انا صعيب. اعطيني توقع النتيجة ديالك. شوف، المغرب عندهم équipe مليحه، équipe مليحه، بصح فرنسا ثاني عندهم équipe مليحة بزاف. انا كون تقول تربح فرنسا، اعطيني فرنسا ولا الجزائر؟ انا شوف، انا شاتي منطقيا فرنسا تربح المغرب. هذه اللي بصح في قلبي حاب المغرب تربح فرنسا. يا خويا زكي خويا، ça m'a fait plaisir، دير لي abonner، ماكش داير abonner، تهلا لي في انا درت روحك. abonner رايد، ندير لك abonner صاحبي العزيز، تهلا لي في روحك خويا العزيز. j'espère ان شاء الله تربح ان شاء الله المغرب ان شاء الله. صحيت حبيبي، ان شاء الله نتلاقى بالجزائريين هادو هما اللي نحب نتلاقى بهم، هكا عباد تقصر تضحك يجي رايح، ما يقول لك تاع حركي تاع مروكي، ولا يجي لك هكذا يقول لك تاع دا يا خائن البلاد، دا بعت روحك، دا بيا هذا شو الدينار، تقصر هكا تضحك، انت حركي. نتايا بعت البلاد، نتايا بايع روحك. شوف ها جزيري قصار معاك، شوف زوج عباد يطلعوا لك ال moral في الجزائر، هما هادو جزائريين. يطلع خويا الما قودوا لا واش راك لابس، لا شكون هذا، علاش راك داير تريكو موراك، مرتك مغربية اختك مغربي. واحد قال لي نخرج مع اختك، قلت له اختي واسمها، قال لي اختك واسمها امال، قلت له سلم عليه امال، يا قلت له سلم عليها، قول له يسلم عليك خوك رائد. مقودين سمعت مقودين. المهم زعما قال لي والله اختك مليحة، قلت له يا خو راه سلم لي عليها، قول له يسلم عليك خوك. مقودين ايش قول والله انا نقنعك، واش تقنعني حبيبي؟ مرحبا يا خو، اروح خويا هاي. الله يا والله اني اختك يا امال اخت رائد، والله يا داروا لي اختي واسمها امال. oui خويا. وش راك الاخ رائد؟ صباح حبيبي. بس. واش راك؟ والله غنيمة، عندي شرط برك واش ما نتقاطعوش، انا ما نقاطعكش انت ما تقاطعنيش. واش تقنعني بصح قبل اليوم؟ نقنعك انت محور واسمه. نقنعك يا خو، غادي نقنعك فيها توسويس شوية باش تقنعني. لا ما توسوش، اسمع انت راجل ما توسوش. قال انا نتوسوس، انا ما كاش هذيك تاع لا لا خويا انت، انا ماني انا من توسوس. انا بابا ما وصاني على والو في حياتي à part على زعكتي. معليش اسمع، على الاقل انا ما تتوسوسليش. ها يا صاحبي ماشي مشكل. ها يا واش بواش خويا، على واش تقنعني فواش؟ انت في الموضوع تاع ال live تاعك واش هو؟ هل تربح هل انت راح تسيبورتي فرنسا ولا المغرب؟ معليش نعرض على السؤال تاعك نجاوبه، بصح راني حاب ندخل لك في الشق السياسي والاقتصادي اكثر من هذا. ومن بعد خير، ومن بعد انت خير sujet، ماشي مشكل. شكون راح تسيبورتي؟ بارك المغرب ولا فرنسا؟ واش نتمنى ولا واش نتوقع؟ واش راح تسيبورتي؟ من الفريق الذي ستسانده ستشجعه؟ انا والله غير كنت حاب مصر تجوز، وشنو هذه تاع المغرب وفرنسا، نشوف باللي راني اقف في المنطقة الرمادية. علاش ما تشجعش المغرب؟ لا اله. لماذا لن تشجع المغرب؟ قول لي. علاش ماكش راح تشجع المغرب؟ راح مش راح نشجع المغرب لاني نشوف فيها في الظرف هذا، في الوقت هذا اللي رانا فيه هكذايا، نشوف فيها باللي راح نصطف في صف ما لازمش نصطف فيه، ولكن لو كان كنت في 2022 زعما كرة زعما ما تقدرش تفصل زعما السياسة على السياسة، زعما تفصلها على الرياضة ولا تفصل السياسة على للأسف الأخ رائد ولا غير تسيس ال football حبينا ولا كبار، وهذه قبل ما طالبني أنا باش نفصل ال football على السياسة، طالب الكبار، لأنه الكبار هما اللي دخلوا للأسف راهم مسيس، ورانا عارفين كاع باللي مسيس ال football. ما كان وشنو ال sujet اللي حبيت نتناقشوا فيه العزيز؟ راه ال sujet ما عجبنيش الكلام تاع ضرب المثال بالامارات، كنت قادر تضرب مثال بدولة خليجية اخرى، ودوك نقول لك علاه ضربك بالامارات بحد ذاتها. واش نقول لك، دائما من شروط المقارنة هي واسمه وجود العلة. ما كاش الامارات مع الجزائر ما يتشابهوش في كلش. كنت على الاقل تضرب المثال بدولة خليجية مثل السعودية، تقول على انه يشتركوا في نفس المساحة، تقريبا نفس الثروات الباطنية. ربها واحد يا اخو، ربها واحد. لا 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 لا، والله ما كيف كيف، ماشي كيف كيف الامارات. انت تتفوق على الاقتصاد السعودي. وشنو هي؟ انت تتفوق على الاقتصاد السعودي ولا على البنية التحتية السعودية؟ ما تفوقش عليه، بصح لو كان ضربت المثال بالسعودية هنا المثال يكون واش نقول لك، يكون انا دوك نفهمك باش تفهم. شوف صاحبي، انت ما فهمتش المثال. المثال انك كي تقول لهم الامارات، يقول لك الامارات هي عبارة عن ولاية في الجزائر، وحنا بحكم اننا كنا نهضروا على تامراست وكنا نهضروا على الجنوب الجزائري. قلت له انا ما لازمش الجزائر تكون كلها كما الامارات، ولكن انا ماذا بيا تعطي لي ولاية جزائرية واحدة ولا منطقة صناعية واحدة مخدومة كما الامارات، بحكم ان الامارات هي دويلة صغيرة وهي عبارة عن ولاية جزائريه. تعطي لي انا بلاصة هكا في الجزائر بك كي تشوفها هكا مبنية، les infrastructures، سبيطارات، طرقان، الحوانت منا، تقول بلي هذه منطقة صناعية ولا مدينة اقتصاديه، فاهم؟ ما كاش. بارك الله فيك. هو نجاوب. المثال، انا نقدر نقارنك، انا نروح معك لبعيد للفيتنام، نروح معك للفيتنام اللي استقلت عام مورانا، الفيتنام اللي قعدت مقسومة حتى ل 75، الفيتنام اللي ما عندهاش اقتصاد تاع بترول وغاز، الفيتنام اللي عندها à la base اقتصاد زراعي، الفيتنام اللي هما تاني عندهم شهداء وعندهم كذا وكذا وكذا، الفيتنام اللي اليوم الاقتصاد الفيتنامي من اقوى الاقتصادات ومن اسرعها، فاهم، من اسرعها تطورا. الاقتصاد الفيتنامي من اكبر الاقتصادات تطورا اليوم. كانوا فتحوا باب الاستثمارات وفتحوا باب الاستثمار خاصة في التكنولوجيا. دوكا الامريكان اصبحت تبحث عن سوق اسيوي بديل لصناعة المواد الالكترونية، راك شايف، ويولي هو المصنع اللي يضمن لهم اليد الرخيصة العامله، اليد العاملة الرخيصه. فبالتالي اليوم فيتنام راهي في تطور كبير. بارك الله فيك. سؤال نجاوبك الاخ رائد. تفضل. اولا الامارات، انت كي تقول لي مثلا دولة واسمها دبي ولا ما تشبهش، اعطيني دولة في الجزائر تشبه لها. اولا ما عندناش دول البنية التحتيه. ولايات. دقيقه، كولايه زعما في الجزائر تشبه لها ما كاش كبنيه تحتيه. دوك نقول لك على ما كاش، ماشي بسبب العجز ولا انه الدولة ماشي قادرة وكذا. اولا واسمه المظهر تاع الامارات وتاع والدول الجزائرية الساحلية ولا الدول الكبرى مثل وهران يختلف اختلاف كثير. الاخرى دولة حديثه، راك تسمع، الامارات معروفة بلي انه دولة حديثه بخلاف واسمها ولاية الجزائر ولا وهران. ثالثا انت راك تقول، ثانيا انت تقول من مساوئ اللي راهي في الامارات وخاصة في دبي وراهم يشتكوا منها حتى وسمى أهل دبي، ثم الأجانب طغى عليها الجانب تاع الأجانب، حبينا ولا كرهنا. دوك اليد العاملة كلها هنود وبنغلاديش وكذايا. البنية واسم المنظر لا يوحي بدولة عربية. سي محمد، هو اللي وليد secteur ما يخدمش وما يجيبوا ناس يخدموا. انت عندك déjà هو انت الجزائري راه في الاخرى، الجزائري كي تجيب له les investissements، تجيب له الاستثمارات وتقول له اخدم، هو الجزائري راه يخدم la journée ب 100000. انت كي تعطي له هذاك المواطن محدود الدخل تعطي له 200000 يخدم الجزائري، فهو عنده ايادي. احنا ما نسحقوش نجيبو فيتنام، خاطر لو كان دير لي مشروع وتقول لي خدم يا الجزائري نخدم، تعطي لي 200000 300. بصح هذه مضرة الاخ رائد، هذه على المدى هو ما يخدمش. خلينا نهضر معاه. هو رائد هذوك اسمع لي، الامارات وهذوك الامارات داير طالق قلاوي هكا ومريح والدولة تخلص له كلش وعنده كلش، فهو هذاك ما يخدمش، هذاك عليها يجيب البنغلاديشي والباكستاني. صح انت الجزائر وكان تجيب لي مشروع. فهمني اخ رائد، كي تجيبها. اصبر، هاي نقود شوية المروك، خليني نقود شوية المروك، خليني نقود شوية المروك. شوف المروك منه عندهم قطاع السيارات يخدموا 700 الف سيارة في العام الى مليون سيارة في العام هكا. علاش يخدموا les projets تما؟ parce que عندهم ايادي عامله رخيصه تما، يعني ما يخلصوش بزاف تما. الفرنسي في عود ما يخدم في اوروبا يجي investir في المروك، والمغرب عندهم 250 الف مغربي خدام في قطاع السيارات. انت لو كان تجيب les projets في الجزائر وتجيب لي استثمارات هكا ويعني تقدر تخدم ربع مليون جزائري، هذا يعتبر انجاز. انت ما نسحقش انا بنغلاديش يجي يخدم في الجزائر، لانني à la base انا دولة من دول العالم الثالث، فبالتالي الناس كي تعطي له ي investir في الجزائر automatiquement راح يوفر لي الايادي العاملة اللي راح تسمح لي انني انا نخدم، فهمت؟ انا عطيتك، انا بعدت معاك، انا بالي كي تقنعني، انا كي عطيتك المثال تاع الفيتنام وما قدرتش تفهمه، فهمت بلي ماكش راح تقنعني. لا لا، فهمته ولا غير فهمته تاع واسمو. اولا نعطيك من المساوئ واسمها المثال اللي ضربت به. ومن بعد صاحبي، ومن بعد عاود ولي، ومن بعد حبيبي ما فيهاش. قرا شوية ولا الاخر. ما احمد ما قنعتني. احمد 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 ما قنعتنيش حبيبي، والله ما قنعتني، ما قدرتش تقنعني. شكون علاش شغل ما فيهاش. خاطر علاش لو كان فهمتني اقتصاد فيتنام، فيتنام دولة كانت دولة مستعمرة، فيتنام قعدت دات عام استقلال مورانا، ومن بعد فيتنام قعدت مقسومة إلى معسكرين شيوعي وكذا والآخر حتى ل 75. الفيتنام اليوم يعني قعدت في أزمات حتى لبداية الثمانينات باش قدرت يعني توحد وتولي دولة ويطلع، وعانت بزاف أزمات. يعني الفيتنام اليوم كي تجي تقرا كتب الاقتصاد الفيتنامي والتطور ديالو تشوف بأنه من أكبر الاقتصادات اليوم تطورا. علاش؟ لأنهم فتحوا باب الاستثمار أمام الدول اللي رايحة يبات تستثمر. انت في الجزائر اليوم عندك يعني الجزائر vierge par rapport الدول اللي فيها الصناعات وفيها كذا. الجزائر ما تقدرش تبني وحدك، لازم تجيب تفتح البلاد ديالك الايادي انها تجي تخدم، الايادي الخارجية عشان يجيو يخدموا لك البلاد، تفتح يعني تجيب des groupes وتجيب استثمارات وكذا. انت الجزائري راهو يخدم، كاين جزائريين يخدم نهار complet ب5 اورو، يعني يدي ماشي 5 اورو، 3 اورو، 80,000 للنهار، يعني 80,000 هذيك paquet دخان يدير 70,000. تسمى انت تخدم نهار باش تشري paquet دخان، راك فاهم؟ القدرة الشرائية تاع الجزائري هي نهار paquet دخان. يعني انت اليوم كي تخدم نقولوا ب5 اورو، تدي 5 اورو في النهار، 3 اورو تشري paquet دخان. فهمت كيفاش؟ يا كي تقيسها بالاورو مليحة، ولكن شحال راك تدخل وشحال راك تخلص هنا في فرنسا ماشي كيف كيف. انت دوكا هذيك الجزائري هذا اللي يريسكي بالبحر ويجي ويقطع البحر ويجي لهنا لاوروبا وكذا، كي تعطي له 10 اورو في النهار ولا 20 اورو ولا 70 اورو في النهار مليحة، يشوفها حاجة bien. Parce que علاه هو كان يخدم 3 اورو في النهار complet، ينوض صباح يلبس ياكل يشرب منها ب3 اورو. فاهم؟ لهنا هادوك حراقه اللي يجوا يخدموا ويدخلوا réellement في الصف، كي يشوف TN ما يحلمش بها، TN ما يروحش يجيب TN في الكود، يجيب TN في l'original. كي يحب يشري survêtement يخدم يحرط يلقاها. هنا الجزائري كي يخدم ويحرط ويتعب، كي يدير يدو في جيبو يلقى دراهم. Malheureusement في البلاد يخدم ويحرط ويتعب، ما يدير في يدو في جيبو ما كاش دراهم. ولكن نتوما المشكل ديالكم مع رائد، انا علاش تقولي هكذا؟ لان رائد يقدر نهضر لك على المغرب، تقولي المغرب الشعب المغربي فيه فئة تحرق، الشعب المغربي فيه فساد سياسي، كاين يعاني، كاين سياسيين شفارة، كاين ناس تعاني البطالة في المغرب، كاين ناس تعاني الفقر في المغرب، كاين آفات اجتماعية مختلفة في المغرب، نقدروا نهضروا عليهم ونقدر انا كرائد نهضر عليهم، ما راني شيات ما راني قوات، وما كاش مغربي يقدر يقول لي رائد لماذا تتكلم عن المغرب؟ خاطر علاش انا اتكلم على بلادي وبطلاقة تامة. عشان تما انت دوكاتيك الاشكال انك كي نهضروا في المروك تهضر معايا وتناقش معايا المغرب وتعرف المغرب وعندك معطيات عن المغرب وتعرف المغرب recto verso، ولكن لو كان نحكوا على الجزائر تقول لي كيما قال تبون حنا اللي سالنا يجي يخلص، حنا رانا لاباس والحمد لله. هنا وين راسك يحبس. هما عندهم سميك 320 اورو في المغرب، باش نكونوا واضحين، حنا وقيلا عندنا 100 100 120 117 اورو، وعنده سميك في المغرب 320. خوتي العزاز، والله العظيم انا احب الشعب المغربي حبا réellement من قلبي. شوف، نهضروا بالمنطق وبالواقع. بوليزاريو عايشين احسن من الجزائريين وكل شيء عارف ذلك. تحياتي والسلام عليكم.